اذا السلام عليكم. نستمروا على لي نومبر كومبلكس. اللي ما شافش الفيديو اللي قبل من هادو، اذا تقريبا 20 فيديو تقريبا، اذا نحاول تشوف لي فيديو اللي قبل من هادو باش تستمر معنا. اذا تفرجتي فيهم من فيديو 1 فيديو 2 فيديو 3 وانت طالع، بطبيعه الحال ما يبقاش عندك مشكل في لي نومبر كومبلكس. اوكي، اذا نشوفوا هذا ليكزارسيس. وقبل ما نشوف ليكزارسيس نذكر بصيغه ولا فورمول دو موادر. اذا فورمول دو موادر، فورمول دو موادر. واذا الفورمول دو موادر شنو كتقول لي؟ ماشي شي حاجه كثيره. اذا كانت عندي كوسينوس واحد الزاويه تيتا زائد بي سينوس ديال واحد الزاويه تيتا، اذا هادشي كله اس ان. اذا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا اس ان، اس واحد اس ان. اذا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا، شنو هي كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا؟ هذا سي ان نومبر كومبلكس. شحال هو لو موديول ديالو؟ لو موديول ديالو هو واحد. بحال عندي كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا مضروبه في واحد. حيت شنو هي لا فورم كانونيك ديال ان نومبر كومبلكس؟ هو لو موديول زاد مضروبه في كوسينوس ديال لارغيومون دو زاد نسميه تيتا زائد اي سينوس ديال لارغيومون. هذه لا فورم تريغونوميتريك، الشكل المثلثي ديال هذه العقدة. شنو هذا؟ سي لو موديول. هذا سي كوا؟ سي لارغيومون، العمدة. هذا العمدة وهذا الموديول. الموديول اوكي، المعيار. اذا هنا بحال عندي كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا مضروبه في واحد. حيت شحال مضروبه في واحد هي نفسها. خلي الاس نساه، الاس خليه من بعد. اذا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا بحال عندي مضروبه في واحد. اذا شنو هو المعيار؟ أو بحال مضروبه في واحد. قلت لكم كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا بحال مضروبه في واحد. اذا شحال هو المعيار؟ هو واحد. شحال هو لارغيومون؟ لارغيومون شكون هو تيتا. اوكي، اذا دابا بحال دابا هذه قلنا العمده المعيار هو واحد والارغيومون هو تيتا. الا بغينا نكتبوا لا فورم اكسبونونسيال، لا فورم اكسبونونسيال هي واحد. هي شنو هي لا فورم اكسبونونسيال؟ هي العمده، هي المعيار اكسبونونسيال اي العمده. العمده هو تيتا. شحال هو المعيار؟ المعيار هو واحد اكسبونونسيال اي شحال هو العمده؟ هو تيتا. بحال عندك واحد اكسبونونسيال اي تيتا اللي كتساوي واحد في اكسبونونسيال اي تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا. دابا شتي هذا العدد الداخلاني راه هو اكسبونونسيال اي تيتا. انت خاصك تشوفو هكا تكون عارف راسك. كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا سي ان نومبر كومبلكس، لو موديول ديالو كيساوي واحد والارغيومون ديالو كيتساوي تيتا. اذا ممكن تحط لا فورم اكسبونونسيال هي واحد اكسبونونسيال اي تيتا اللي هي اكسبونونسيال اي تيتا. اذا شنو كتقول لك الفورمول ديال موار؟ الا كانت عندك كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا اس ان، شنو كتساوي باش نحيدو داك الاس؟ هي كوسينوس ان تيتا، ان مضروبه في تيتا. شوف ضرب ان مضروبه في تيتا، ماشي تيتا اس ان. وسير دير تيتا اس ان، اغلبيه كيديروا تيتا اس ان. ان تيتا، ان مضروبه في تيتا زائد اي سينوس دو ان تيتا. اوكي، دو ان تيتا. منين جاتني هذه؟ شنو هي؟ هذا سي ان نومبر كومبلكس. شحال هو الموديول ديالو؟ هو واحد. بحال هكا ولا مضروبه في واحد. شحال هو لارغيومون؟ لارغيومون هو ان تيتا. ان تيتا هي اللي لاصقه في سينوس كوسينوس. لارغيومون هو ان تيتا. اذا بغينا نكتبوا لا فورم اكسبونونسيال هي واحد اكسبونونسيال اي ان تيتا. صافي. واش كاينه ليغاليتي حيت هذه هي هذه هي هذه كلها اس ان واش كتساوي هذه؟ قوة وقوة. هنا واحد مضروبة بشي حاجة هي نفسها. هنا اكسبونونسيال اي تيتا اس ان قوة وقوة. 5 اس 3 اس 4 هي 5 اس 3 في 4 قوة وقوة. اكسبونونسيال اي تيتا في ان اس ان هي اكسبونونسيال اي تيتا مضروبة في ان. اي تيتا مضروبة في ان، هذا الاس مضروبة في هذا الاس. اي تيتا مضروبة في ان هي اي ان تيتا. اي ان تيتا. كاينه ليغاليتي. منين جات اصلا هذه؟ جات من هذه. اوكي، اذا باش ما نكثرش عليكم فوالا نمسحوا شي شويه. اذا لا فورمول دو موار اللي خاصك تحفظها ولا تفهمها بهذه الطريقه اللي درنا باش ما تبقاش تنسى. كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا كلشي اس ان. شنو كتساوي كوسينوس ان تيتا زائد اي
سينوس ان تيتا الا شفتيها في شي بلاصه خاصك تعرف بان هذه راه سي فورمول كوني اللي هي فورمول دو موافغ صافي متفقين. اذا دابا غادي ندير هذه فورمول دو موافغ نبداو دابا نصاوبوا ليكزارسيس ديالنا. اذا هذه لا ديرنيير شوز كيسالي بها لو كور ديال لي نومبر كومبلكس. مازال ما هضرنا على الروتاسيون ترانسلاسيون اوموتيسيك هما اللي غادي نشوفوا الفيديو بروشان. هادوك مهارات كيداروا في ليكزارسيس، هادشي علاش غادي نديرهم سو فورم ديكزارسيس. اوكي هادوك مهارات كيداروا على ليكزارسيس اوكي في ليكزارسيس صافي. اذا هادشي علاش عوال نديرهم في ليكزارسيس طبيعي في البروشان فيديو. ولكن اخر خاصيه كيسالي بها لو كور ديالنا ديال لي نومبر كومبلكس هو فورمول دو موافغ. اذا نشوفوا هاد ليكزارسيس شنو عطاني. soit un nombre complexe نبدا ليكزارسيس مع التعلق مع موافغ بويسكو الفيديو باش ما يجيش صغير بزاف درت فورمول دو موافغ باش نساليو لو كور. غادي هذاك الشيء غادي اونشيني. شوف لي فيديو اللي قبل من هادو باش تلقى غادي معنا اونشيني. حنا درنا لو كور اكزارسيس. اذا اكزارسيس دون اون فورم تريغونوميتريك دو نومبر كومبلكس. عطاني واحد لو نومبر كومبلكس زاد ايغال 1 بلس كوسينوس بي تيتا زائد اي سينوس بي تيتا. اوكي اذا شنو نقدروا نديروا. اعطيني لا فورم تريغونوميتريك. ما معنى اعطيني لا فورم تريغونوميتريك؟ اعطيني المعيار ديال هاد زاد مضروب في كوسينوس ديال لارغيومون زائد اي سينوس ديال لارغيومون. هذه لا فورم جينيرال ديال لا فورم تريغونوميتريك. اذا المعيار مضروب في كوسينوس ديال العمده زائد اي سينوس ديال العمده. المعيار مضروب في كوسينوس ديال العمده ديال لارغيومون زائد اي سينوس ديال لارغيومون هي العمده. اوكي هذه لا فورم جينيرال ديال لا فورم تريغونوميتريك. اذا هذه ما كتكتبش على هذا الشكل. معليش المعيار مضروب في كوسينوس ديال العمده زائد اي سينوس ديال العمده. اذا نحاول نكتبها بهذا الشكل هذا. اذا ايغال خاصها تكون معمله، تكون فيها واحد المعيار معمل مضروب في كوسينوس ديال العمده زائد اي سينوس العمده. شكون اللي مضروب هذا الشيء كله؟ فاش مضروب في المعيار. هنا ما عنديش معملش. اذا شنو نقدروا نديروا؟ هاد كوسينوس بي تيتا زائد اي سينوس بي تيتا خليه واحد زائد كوسينوس بي تيتا زائد اي سينوس بي تيتا. شنو هي؟ ماشي عدد عقدي هذا بوحده. بحال اللي قلت لكم هنا كوسينوس تيتا زائد اي سينوس تيتا. هذا بحال على كوسينوس بي تيتا زائد اي سينوس تيتا كلها مضروبه في واحد. صافي كلها بحال عندك هنا بين قوسين كلها مضروبه في واحد هنا. اذا واش مكتوبه على الشكل ديال لافون انا نعاود نكتبها واخا ندير تساوي ندير بحال هذا الشيء كوسينوس بي تيتا زائد بي على 3 ثاني بي على 3. اذا هذا كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3 شنو نردوها؟ نقادها باش نبين لكم بان هي نبينوا الشكل ديال لافون تريغونوميتريك. اذا نردها هي واحد عامل كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3 صحيح واحد زائد هاد كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3. ها هي كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3 كلها مضروبه في واحد باش ندير لا فورم جينيرال ديال لا فورم تريغونوميتريك. اذا شنو كتساوي هذه؟ واحد زائد هذه ما عندنا بها غرض انا كنكتبها. شنو هي هذه هذا عدد العقدي. شحال هي المعيار ديالو؟ هو واحد. شحال هو لارغيومون ديالو؟ هو بي على 3. هاي بي على 3 وعندي لا فورم كادا كوسينوس ديال العمده زائد اي سينوس ديال العمده. نفس الحاجه كاينه هنا. اذا هذه لا فورم ديال واحد الشكل مثلثي ديال واحد العدد العقدي. شنو عنده كمعيار؟ عنده واحد وكعمده بي على 3. اذا ممكن نكتب لا فورم اكسبونونسيال بيسكو كنعرف المعيار وكنعرف العمده. اذا هي شحال؟ هي واحد المعيار هو الواحد اكسبونونسيال اي مضروبه في العمده هو شحال؟ هو بي على 3. هكا واحد مضروبه في شي حاجه راه هي نفسه. اذا تبقى لنا واحد زائد اكسبونونسيال اي بي على 3. اوكي صافي. اذا شنو نقدروا نديروا اكثر؟ هنا خاصك تفكر شي شويه، تفكر شنو تقدر دير فاش نقدروا نحاولوا نعملوا باش في نظركم. دائما هذه قاعده حاولوا نعقلوا عليها.
هذا النوع ديال الاعداد العقديه، واحد زائد اكسبونونسيال، واحد زائد اكسبونونسيال اي. هذا النوع ديما عمل بالمنتصف ديال بي على 3، النصف ديال بي على 3. شنو هي النصف ديال بي على 3؟ يعني هي بي على 3 قسمها على جوج، بي على 3 قسمها على جوج، بي على 3 قسمها على جوج، اللي هي بي على 3 مضروب بحال قسمتي على جوج، يعني بحال عندك جوج على واحد تحت، ضرب في المقلوب هي واحد على جوج، يعني هي شحال؟ هي بي على 3 في جوج هي 6. بي على 3 الا قسمتي على جوج هي شحال؟ هي بي على 6. اذا باش غادي نعمل باكسبونسيال اي بي على 6. ديما هذه خطه في التمارين، خطه في النوع ديال التمارين. اذا نعمل باكسبونسيال اي بي على 6. اذا شنو تبقى؟ اذا شنو غادي تبقى ليا؟ اذا هنا بالنسبه لواحد شنو غادي تبقى؟ غتبقى لنا اكسبونسيال ناقص اي بي على 6. تبقى لنا العكس اكسبونسيال اي بي على 6. الا ضربتها في اكسبونسيال ناقص اي بي على 6 شحال غتعطيني؟ يلا نحسبوها. اكسبونسيال اي بي على 6 مضروبه في اكسبونسيال ناقص اي بي على 6. نفس الاساس او وعندي الاسين. اش كنديروا الاسين؟ جوج اس 3 مضروبه في جوج اس ناقص 3. نفس الاساس او والاس كي داير مخالف بالاشاره. هذه اي بي على 6 وهذه ناقص اي بي على 6. شحال غتعطيني هذه؟ هي جوج. اش كنديروا؟ كيبقى نفس الاساس جوج وكنجمع الاسين 3 زائد ناقص 3. كنجمع الاسين، نجمع الاس مع الاس. 3 زائد ناقص 3 هي شحال؟ هي 0. اذا هي جوج اس 0. شحال هي جوج اس 0؟ هي واحد. اي حاجه اس 0 هي واحد. دابا الا درتي اكسبونونسيال اي بي على 6 ضربتيها في اكسبونونسيال ناقص اي بي على 6 راه هي شحال؟ هي واحد. صافي. اذا هو النشر صحيح، اذا كاين التساوي هذا في هذا راه واحد. صافي متفقين؟ اوكي. زائد دابا شنو هي الحاجه اللي نضربها في اكسبونونسيال اي بي على 6 تعطيني اكسبونونسيال اي بي على 3؟ هي نيت اكسبونونسيال اي بي على 6. هي نيت اكسبونونسيال اي بي على 6. بغيتي تتاكد اكسبونونسيال اي بي على 6 مضروبه في اكسبونونسيال اي بي على 6. اكسبونونسيال اي بي على 6 واش هذه مضروبه في هذه؟ واش فريمون تعطيني اكسبونونسيال اي بي على 3 باش نشوف واش التعميم ديالي صحيح؟ هي اكسبونونسيال اي بي على 6 مضروبه في اكسبونونسيال اي بي على 6. نفس الاساس. اذا او اي بي على 6 زائد اي بي على 6. نجمع الاسين يعني او اكسبونونسيال ديال اش؟ اي بي على 6 زائد اي بي على 6. هي جوج مرات اي بي على 6، يعني جوج مرات اي بي على 6. اختزل جوج مع 6. ها هي جوج مع 6 هنا، جوج مشات 6 اختزل بجوج هي 3. اذا شحال غتبقى؟ اكسبونونسيال اي بي على 3. اكسبونونسيال اي بي على 3. اذا واش التعميم ديالي صحيح؟ واش بصح الا ضربت هذه في هذه تعطيني هذه؟ وي هي هذه اللي درت لكم هنا. ولا ضربت هذه في هذه غتعطيني شحال؟ تعطيني واحد. اذا واش هذا التعميم هذا صحيح؟ نعم صحيح. وي صحيح. اذا شنو ولاش كتساوي هذه؟ حنا كنعملوها حتى انا باغي نخرج معيار. اكسبونونسيال ناقص اي بي على 6 زائد اكسبونونسيال اي بي على 6. ولا جمع تبادل نردوها هكا. اكسبونونسيال اي بي على 6 مضروبه هذه زائد هذه بحال اكسبونونسيال اي بي على 6 زائد اكسبونونسيال ناقص اي بي على 6. فاش كتفكركم هذه ماشي في صيغه اولار. صيغه اولار شنو كتقول اولار؟ اولار كتقول بان كوسينوس ديال تيتا كتساوي اكسبونونسيال اي تيتا زائد اكسبونونسيال ناقص اي تيتا مقسوم على جوج. يعني اكسبونونسيال اي بي على 6 زائد اكسبونونسيال ناقص اي بي على 6. ها هي شنو خاصني؟ خاصني نقسم على جوج. شنو نمشي ندير لها؟ غنقسم على جوج ونضرب في جوج بحال بحال. هي باش نصنع هذيك ديال اولار، نصاوب هذيك ديال اولار. قسمت على جوج وضربت في جوج. اذا شنو كتساوي فينالمون؟ اكسبونونسيال اي بي على 6 مضروبه هذه شنو هي؟ هي كوسينوس دو كوا؟ كوسينوس ديال بي على 6. كوسينوس ديال بي على 6 عاد مضروبه فاش؟ مضروبه في
ضرب تبادلي ممكن نكتب جوج مضروبه في كوسينوس بي على 6 ديال الاولانيه كولا مضروب في اكسبونونسيال اي بي اس. اذا ولات عندنا دايره بحال هكاك. اذا دابا زاد ولا مكتوب بهذا الشكل هذا. اوكي اذا نمسح واحد شويه، نمسح هنا، نمسح السيرات تولاب ونمشي حتى الفورمول دو فوالا. اذا شنو ولات عندي زاد؟ زاد ايكال جوج كوسينوس بي على 6 مضروبه في اكسبونونسيال اي بي على 6. اذا واش كتبناها على الشكل اكسبونونسيال، لا فورم اكسبونونسيال زاد واش كتبناها على الشكل فورم اكسبونونسيال؟ نعم. شنو هي لا فورم اكسبونونسيال؟ لا فورم اكسبونونسيال ديال واحد العدد العقلي زاد هو المعيار مضروب في اكسبونونسيال اي العمده. اي مضروبه في العمده. ها هو شكون اللي كيلعب الدور؟ ها هو زاد ايكال ها او ها اي. شكون اللي كيلعب الدور ديال العمده؟ هذا هو العمده، هذا هو المعيار ديالو، هذا هو المعيار اكسبونونسيال اي العمده. شكون اللي كيلعب الدور ديال العمده؟ هذا هو العمده. اذا واش بان لي شكون هو المعيار والعمده؟ المعيار خاص يكون بوزيتيف. كوسينوس بي على 6 معروفه، كوسينوس بي على 6 هي شحال؟ هي جذر 3 على 2. اذا نديروها كاع كتساوي شحال باش نحسبها مقاده؟ كوسينوس بي على 3 كوسينوس بي على 6 اذا تبقى لنا 2 مضروبه بجذر 3 على 2. اوكي عاد اكسبونونسيال اي بي على 6 اذا كتساوي 2 مع 2 مشات بقات لنا جذر 3 اكسبونونسيال اي بي على. اذا ها هو دابا شكون هو اللي كيلعب الدور ديال المعيار؟ هو جذر 3 بوزيتيف وبي على 6 هو العمده. اذا شنو هي لا فورم تريغونومتريك؟ زاد لا فورم تريغونومتريك كنعرفوا المعيار كما كتبين هنا، المعيار هو جذر 3 كوسينوس ديال العمده زائد اي سينوس ديال العمده. فوالا سي لا فورم تريغونومتريك. اوكي صافي. اش كتلاحظوا؟ اخر حاجه نقولوها في هذا التمرين، اش كتلاحظوا هنايا؟ شوف هنا كيفاش خرجت ليا زاد كان هو 1 زائد كوسينوس بي على 3 زائد اي سينوس بي على 3. صحيح. شوف زاد لا فورم اكسبونونسيال هي لا فورم اكسبونونسيال هي هذه المعيار مضروبه في اكسبونونسيال اي العمده، هذه هي لا فورم اكسبونونسيال. شوف شنو عندنا؟ 2 كوسينوس بي على 6. شنو هي بي على 6؟ هي النصف ديال بي على 3، هي النصف كنسطر عليها النصف ديال بي على 3 اكسبونونسيال اي بي على 6 نفس الحاجه بي على 6 النصف ديال بي على 3. علاش كنقول لكم هاد الهضره هادي؟ دابا نسى شي شويه وي اشاك فوا ديرو بوز خذوا لا كوريكسيون. بالنسبه لي دابا الا عطيتكم مثلا زاد هي 1 زائد كوسينوس بي على 7 زائد اي سينوس بي على 7. شنو هي لا فورم اكسبونونسيال؟ بحال هذا 2 كوسينوس بي على 7 النصف ديالها بي على 7 مقسومه على 2 هي بي على 7 في 1 على 2 هي بي على 14. اذا بي على 14 اكسبونونسيال اي بي على 14 لا فورم اكسبونونسيال. سير دير هذاك الكالكول، دير لو ديتاي، تعلم دير تحرك ستيلو، دير لو ديتاي بحال اللي درنا هذا ليكزومبل، دير لو ديتاي باش تشوف راسك واش وصلتي لهذه. ملي كدير لو ديتاي كتلقى راسك استفدتي من هذوك الخطوات. اذا ايكال دابا بغيتي نكتب هذه لا فورم اكسبونونسيال دابا ممكن ها هو هذه ما يمكنليش نحسبها كوسينوس بي على 14 قبيله كوسينوس بي على 6 كتعلم معروفه بالجدول، صافي نخليها كوسينوس بي على 14. اذا شنو هو المعيار؟ المعيار هو هذا العمده هو شكون؟ هو هذا
إذا يلا المعيار اللي هو 2 كوسينوس كان 14 ها هو المعيار كتبتو مضروب في كوسينوس ديال العمده اللي هو كان 14 زائد اي سينوس ديال العمده اللي هو كان 14. ها هي لا فورم، هذه لا فورم اكسبونونسيال وهذه لا فورم تريكونوميتريك. متفقين؟ شوف كتهاد السطور كانت لا فورم اكسبونونسيال كانت لا فورم تريكونوميتريك، ولكن لا عقلتي معايا اي حاجه كتكتب على شكل 1 زائد كوسينوس شي حاجه زائد اي سينوس نفس الحاجه ممكن تطبق عليها الخطه الطريقه اللي درت لكم دابا. اذا جو بونس مفهوم. حاولوا تعاودوا التمرين، عاودوا التمرين اشاك فوا دير بوز وخذ معلومات، خذ اوبليغاتور. اذا بون شونس.